يا خويا، يا اختي، اسمعني مليح. ايه، انت اللي راك تسمع فيا دوكا. على بالي باللي كاين يامات وين تنوض الصباح تحس روحك فارغ، تحس الدنيا ضاقت بيك والهموم كثرت عليك. تحس باللي راك تمشي في بلاصتك، وكي تشوف الناس من حولك تقول علاش غير انا؟ على بالي كاينه هذيك الغصة في القلب، وهذاك الصوت اللي في راسك اللي يقول لك خلاص عييت، ما بقاش قد اللي فات، ما كاين والو. تحس روحك وحدك في معركة، والجيش تاعك هو الصبر اللي قريب يكمل. اسمعني، هذا الشعور ماشي غير انت اللي تحس به، انا حسيت به وغيري وغيرك حس به. هذه هي الدنيا، تمد لك نهار وتدي منك 10. بصح الصح ماشي في الطيحة، الصح كامل في النوضة اللي موراها. راك تشوف هاد المشاكل اللي راك فيها، هاد الصعوبات اللي كسرت لك ظهرك، هادي ماشي النهاية تاعك، هادي هي البداية تاعك. الصح هذا هو الوقود اللي راح يمشي الموتور تاعك. الحديد باش يولي سيف قاطع لازم يدخل للنار، وانت هو هذاك الحديد. المشاكل هذه هي النار اللي راح تصنع منك انسان جديد، انسان قوي، انسان ما يطيحش سهل. ما تبقاش تشوف في روحك كضحية، انت ماشي ضحية، انت محارب، محارب في معركة الحياة. والناس اللي راهم يضحكوا عليك ولا يستناو في طيحتك، غدوة هما نفسهم اللي راح يسقسوك كيفاش درتها. ما تسمع لهمش، اغلق ودنيك على الكلام اللي يهبط ال moral، وحل قلبك وعقلك للصوت اللي يقول لك انت تقدر لها. القوة اللي راك تحوس عليها برا راهي الداخل فيك، في قلبك، في عقلك، في روحك. ربي سبحانه عطاك كلش باش تنجح، عطاك عقل تفكر به، عطاك يدين تخدم بيها، وعطاك قلب تحس به. وش راك تستنى؟ تستنى في واحد يجي يرفدك، واحد يجي يسقم لك حياتك؟ حتى واحد ما راح يديرها في بلاصتك. المفتاح راهو في يدك والباب راهو قدامك، لازمك برك الشجاعة باش تدور هذاك المفتاح وتفتح الباب على مستقبلك. أحلامك اللي راك مخبيها في قلبك وخايف منها، جبدها، انفض هنا الغبرة. هذيك هي الخريطة تاعك، هذيك هي البوصلة ديالك. ما تخافش تحلم كبير. بلادنا هذه شحال رفدت رجال ونساء حلموا وبداو من والو ووصلوا، وانت واحد منهم. كيفاش نبدا؟ هذا هو السؤال اللي في بالك دوكا. سهل، ابدأ بحاجة صغيرة. نوض، أول خطوة هي النوضة. نوض من بلاصتك، نوض من فراش الهم اللي راك راقد فيه. الخطوة الأولى، اكتب. جيب ورقة وستيلو واكتب وش راك حاب، ماشي وش حابين الناس، ماشي وش لازم، بصح وش راك حاب انت. اكتبها وخليها قدام عينيك كل يوم. الخطوة الثانية، دير خطوة صغيرة اليوم، ماشي غدوة، ماشي السمانة الجاية، دوكا. إذا حاب تتعلم حاجة، شوف أول فيديو عليها. إذا حاب تبدأ sport، اخرج امشي 10 دقائق. إذا عندك مشروع، اكتب أول صفحة فيه. خطوة صغيرة برك، بصح ديرها. القطرة بالقطرة يدير الواد، والخطوة بالخطوة توصل للهدف تاعك. ما تحقرش البدايات الصغيرة، خاطر أعظم الأشجار كانت في يوم من الأيام مجرد بذرة صغيرة. الطريق ما راحش تكون سهلة، راح تزيد تطيح وراح تفشل وراح تعيا، بصح كل طيحة تعلمك كيفاش تنوض أقوى. كل فشل يعطيك درس جديد. ما تفشلش، ما تستسلمش. تخيل روحك بعد عام من اليوم، بعد 5 سنين. تخيل روحك وصلت للهدف اللي راك ترسم فيه اليوم. تخيل الفرحة في عينين والديك، الفخر في وجه الناس اللي يحبوك. تخيل إحساسك وانت تقول إيه، درتها. تعبت، بكيت، سهرت، بصح في الأخير وصلت. هذاك التعب كامل عنده ثمن، والثمن تاعه هو النجاح اللي بنته وحده. كل عرقة عرقتها وكل دمعة طاحت لك راح تتحول إلى فرحة وراحة بال. يا خويا، يا اختي، الوقت راهو يجري وما يستناش. كل دقيقة تروح من حياتك ما تزيدش تولي. شحال من عام ضيعته وانت تخمم وتقول غدوة نبدا؟ جا الوقت باش هذيك الغدوة تولي هي اليوم. جا الوقت باش تزدم وما تخافش. جا الوقت باش تآمن بروحك كيما حتى واحد ما آمن بيك. نوض دوكا، طفي كلش وروح اخدم على حلمك. الدنيا هذه تاع الواقفين، ماشي تاع القاعدين. انت عندك همة وعندك قلب وعندك القوة باش تغير حياتك. ما تخلي حتى واحد وحتى ظرف وحتى فكرة سلبية تحبسك. أنت أقوى من كلش. نوض، ربي يوفقك، ونتلاقاو في القمة إن شاء الله. تكلمها باللهجة الجزائرية وبطريقة تحفيزية. إلى عجبك الفيديو شاركوا مع أصحابك وبداو في صناعة أفضل مستقبل ليكم ولولادكم، وحط j'aime واشترك في قناتك عقلية الأسد.